بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله وأعظم الله لنا ولكم العزاء والأجر أحبتنا مشاهدي قناة كربلاء الفضائية أينما كنتم. ونحن الآن في آخر نقطة حدودية في راس البيشة قضاء الفاو. أذكركم بزيارة الأربعين ورواية هنالك عن الإمام سيد مولاي الصادق سلام الله عليه وهو يخاطب الحسين بن ثوير: يا حسين، من خرج من منزله يريد زيارة قبر الحسين بن علي عليهما السلام إن كان ماشيا كتب الله له بكل خطوة حسنة ومحى عنه سيئة، حتى إذا صار في الحائر الحسيني كتبه الله من المفلحين المنجحين، حتى إذا قضى مناسكه كتبه الله عز وجل من الفائزين، حتى إذا أراد الانصراف أتاه ملك فقال إن رسول الله صلى الله عليه وآله يقرأك السلام أو يقرأك السلام ويقول لك استأنف العمل فقد غفر لك ما مضى. ها نحن اليوم في هذه الانطلاقة التي نحن فيها كما قلت قبل قليل في آخر نقطة حدودية موجودة في جمهورية العراق. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة للزائرين جميعا، وإن شاء الله أنتم تحفزون لكي تشاركون في هذا الموسم العظيم ألا وهو موسم زيارة الأربعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال بحق محمد وآل محمد.